بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في la vidéo جديدة. بالنسبة للفيديو تاعي تاع نهار اليوم، شاركت معكم deux zones في هذا la vidéo. شاركت معكم تدبيره درتها في الدار وتحليه لسهرات رمضان. بالنسبة للتدبيره، انا جبت هاد البلارات تاع هريسه، قلبتهم ودرتهم des verrines للتحليه. ما شريتش les verrines جدد، mais عندي بلارات هادو، قلت علاه ما نستعملهمش كعفسات ندير فيهم، يعني البلارات هادوما ندير فيهم التحلية ديالي. نحيت الملصقات تاعهم كامل هكذا كما تشوفوا، غسلتهم مليح مليح مليح، يعني من جهة هذه وين اللصقه اللاصقه غسلتها، حكيتها مليح باش يبان الشكل تاع التحلية شباب. بالنسبة للغطاء تاع البلارات، تقدري تشري هذيك الفشفاشه تحطيهم فوق journal وتفشفشي اللون واحد اخر، ذهبي ولا فضي ولا rose ولا انتي واش تحبي اللون، تقدري تفشفشي ولا تصبغي حتى بصبيغه، اللي حب يبدل اللون تاع الغطاء. كيما انايا هنايا حكمتهم كامل، نحيت لهم، غلقت غسلتهم مليح، قلت لكم نحيت لهم كاع هذاك اللصقات تاعهم مليح وقلبتهم ولاو لي بلارات تاع التحلية. ان شاء الله هادو البلارات نروب فيهم حتى الرايب باش كل واحد يدير الرايب تاعو، اللي surtout اللي يحبوا الرايب تاع الدار. ان شاء الله هذه التدبيره تكون عجبتكم وافادتكم، يعني منها نقتصدوا عفسه رمضان. بالنسبة للمكونات تاع الموسكوتشو ديالي، يعني نبداو بالتحليه ديالنا، نديرو فيها موسكوتشو طبقه اولى. عندي حبه بيض، la vanille، كاس غير ربع تاع الزيت، كاس غير ربع تاع السكر، كاس غير ربع تاع الحليب، كاس ونص تاع الفرينة، عندي ملعقة كبيرة تاع الكاكاو. الكاكاو هذا البني يكون الماركة تكون شابه باش تجيكم المسكوتشو بنينه، وواحدة خميره الحلويات. هنا ندير حبه البيض ديالي، bien sûr قلت لكم دائما نشعل الكوشة ديالي هي الاولى، قرصة الملح و la vanille، ونبدا نخلط الخليط ديالي. ضفت السكر ديالي وخلطت مليح مليح الخليط. هنا نبدا نضيف تدريجيا الزيت. ونضيف الحليب ديالنا. هنا الكاكاو نصفيه بالصفايه باش تخليه مليح. بالنسبة لهاد التحلية تقدري تعتمديها كمشروع في رمضان، ديريها في les moules تاع الطمينه، ديري جوج مغارف صغار، جوج مغارف كبار في كل moule وتخليها طيب، تجيك كمية معتبره. انا ما سيتهاش mais ني عارفه بلي تخرج لك كمية معتبره على حساب واش قطعت لي انايا في les moules ديالي في les verrines تاع التحلية. هنايا اني كملت، هنا السنيوه تاعي دهنتها كامل بالزبده ورشيت عليها الفرينة، درت هكا باش تجيني مسطحة وتجيني كامل شكل واحد، ماشي تجيها منتفخه وجهه لالا. جبت هاد ال moule اللي راكم تشوفوا فيه، قصته على حسب البلاره اللي يجي فيها، وبديت نقطع وندخل داخل. شوفوا تجيني سوا سوا. جبت هذاك ال moule الصغير كامل المدور اللي نخدموا به الحلويات تاعنا، قسمتهم كامل دويرات. انا عندي 8 بلارات، قسمت 8 دويرات، والمسكوتشو اللي بقات استعملتها في الدار، درت لها فوقها sauce chocolat وكلاوها الدراري في الدار. بصح انتي تقدري ديري، يعني قلت لك على ديك تقدري تعتمديها كمشروع، تجيك كمية معتبره. كملت هكذايا. هنا دوك جيت شربتهم، عندي كاس تاع حليب وشوكولا، يعني الحليب تاعي درت له الكاكاو تاع الشوكولا. في كل verrine درت زوج مغارف تاع حليب حتى تشرب لي مليح هذاك المسكوتشو ديالي. نخليه بجيه ونروح للطبقة الثانية ديالنا. بالنسبة للطبقة الثانية عندي هنايا حوالي نصف ريتل تاع حليب، يعني زوج كيسان ونص يديروا لي نص ريتله تاع الحليب. بالنسبة للسكر 3 مغارف كبار تاع السكر، وعندي la maïzena زوج مغارف كبار تاع المايزينا، مغرفه كبيرة نعمرها مليح. عندي مغرفه كبيرة تاع كاكاو، قلت لكم شوفوا الكاكاو تكون النوعية تاعو مليحة باش تجينا تحليات تاعنا بنينه. هنا ندير كلش على بارد في بارد، ندير فوق النار نخلط حتى يعقد لي الخليط باش ندير الزبدة ديالي. بعد ما عقد لي الخليط جبدت له الزبدة وقعدت ندخل في الزبدة ديالي مليح مليح في الخليط. هنا direct نجيب les verrines ديالي نبدا نعمر فيهم، في كل وحده درت غراف واحد هكا نعمر. شوفوا هكذا كيما راكم تشوفوا غراف واحد يكفي باش نزيدو نديرو الطبقة الثالثة. هاد التحلية واش نقول لكم، والله ما شاء الله جات خفيفة خفيفة ريشه، تنتكل تم تم ويعني تخلص في دقيقة، وكان تجربوها ان شاء الله. هنايا كطبقه ثالثة انا درت الشونتي، ما حبيتش نطولكم في la vidéo نوريكم كيفاش نديروا la chantilly. طلعت كاس واحد تاع الشونتي مع كاس غير ربع تاع الماء، ودرت الطبقة الثالثة تاع الشونتي. هنايا كفاتني la chantilly وشاطت لي. شوفوا انا قريب نعمر كامل البلاره، هنا ساويتهم من الفوقه كامل مليح. خلي les verrines تاوعي بجهة. دوك نوجد la ganache تاعي تاع الشوكولا. هنا عندي واحد 100 غرام تاع الشيكولا، نضيف لها ذوبتها في le bain-marie، ودوكا نبدا نضيف لها في هذا الحليب، حليب اللي عندي هو سخون ما راهوش بارد، ونقعد نخلط فيها مليح مليح حتى تولي لي سايله ماشي جامدة. شوف من هنا مازالها جامدة، دوك نرجعها سائله. دوك تشوفوا بالعقل حتى يعني عينك ميزانك تولي سايله، ماشي تولي سايله بزاف، mais تولي سايله، mais كي ديريها دخليها فريجيدير تعاود تجمد لك الكاناش ديالك تاع الشوكولا. هنا وشنو ما نديرهاش تمتم فوق la chantilly، لاخاطش دوبلي la chantilly، نخليها تبرد شوية هاد الشيكولا واحد 5 minutes هكذاك باه نديرها فوق les verrines دياولي هكذا كيما راكم تشوفوا. درتها فوق الكؤوس تاع التحلية هادوما مع التدبيره، ان شاء الله تكون عجبتكم. دوك نزيد نزينها غير بحال نص حبه الماكسون اوريو، وتزينيها كيما تحبي، تحبي تخليها هكا، تحبي ديري لها اي حاجة عندك في الدار. قلنا التزيين دائما يبقى اختياري. هنا برك للشكل درت حبه الماكسون تاع اوريو باش جا الشكل تاعها شباب. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo، ما تنساوش تشاركوها مع احبابكم واللي معنا جدد، ما تنساوناش ب abonner وب j'aime باش تشجعونا دائما نديروا les vidéos جدد. هاي ليك درت نصف حبه في كل وحده، درت نص حبه. هاوليك الشكل تاع التحلية ديالنا مع البلارات. شوفوا جاو سوا سوا، جاو شابين. واش نقول لكم، جات ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها قلت لكم وتشاركوها مع احبابكم والعائلة تاعكم. ما تنساونيش ب les likes في الفيديو، واستناونا في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.